فإذا أخبرني، إذا قلت أنه لا يوجد إله على سبيل المثال، فكيف ستحدد الشر؟ أي كيف يمكنك تعريف الشر بشكل موضوعي بدون وجود الله؟ في العالم هناك نوعان من الحيوانات، نوع يعيش بمفرده في الغابة ونوع يعيش في مجموعات. أيا كان من يعيش في مجموعة، سواء كان ذلك مؤسستك أو ناد ما أو حزب سياسي أو وحدة ما، فعليك أن تضع قواعد للانتخاب داخلها. أي أن الناس هم من سيقررون. إذا قرروا أن اغتصاب شخص ما صحيح، فهل ستبرر ذلك لأن مؤسستك تقول ذلك؟ إذن هذا يعني أن الناس هم من سيقررون الشر. هناك مجموعات في العالم تعتبر الاغتصاب أمرا مقبولا، ولن أدخل في التفاصيل. أنت أيضا تعرف ما فعله أولئك المنتمون إلى داعش. ما فعلوه لا علاقة له بالله يا سيدي. أنا سألت سؤالا بسيطا، كيف تعرف الإرادة؟ للموضوع. نعم. لكيكم العيش معا فقط عندما تطورون شيئا يكون للجميع ويجلب الراحة للجميع. هذا هو الأسلوب في أي منظمة يوجد فيها أكثر من شخص، وهكذا تسير الحياة. إذا أحدثتم خللا فيها فستكون هناك كارثة وخسارة ودمار. وإذا أخذتم هذا المثال إلى المنزل أيضا، هناك زوجة وزوجة وأطفال وحتى حفيد، وهناك أختان أيضا وأخ واحد. الآن في مثل هذا الوضع تحتاج إلى تنظيم للعيش معا، ويجب أن يكون هناك ثقة متبادلة وأن يساعد كل واحد الآخر. سيدي، فهمت وجهة نظرك. أنت تقول أن الناس هم من سيقررون الصواب والخطأ، وأن الأغلبية هي التي ستحدد ذلك. نعم بالتأكيد يا أخي. إذا قالت الأغلبية زي ما حدث في ألمانيا للنازية أن الإبادة الجماعية أمر صح، هل ستبرر ذلك؟ أنت كان هناك بعض الأشخاص حسنا. إذا قررت أغلبية كوكب الأرض وليس فقط المجتمع أن وجود الإله أمر صحيح، أنت فقط مرحبا. تنتهي هنا جولة الأسئلة السريعة، ومن الجيد جدا أنه تم تقسيمها بهذه الطريقة حتى الجواب هو أن غالبية سكان الكوكب يوافقون على وجهة نظر الآخر. لا، أنت تتحدث عن الأغلبية فقط. أنت تقول إن الأغلبية هي التي ستقرر ما هو الخير وما هو الشر، وما تقرره الأغلبية يصبح صحيحا. كما قررتم أنتم سنتبع نفس الصيغة. أنا فقط انتقدت الأشخاص الطيبين، ثم تم تحديد أسلوب الإدارة. لديك الآن 5 دقائق لتقديم حجتك الختامية، وبعد ذلك سنأخذ إجابات من الجمهور. شكرا جزيلا. موضوعنا هو هل يوجد إله؟ لقد حضرت لهذا الموضوع بشكل أكاديمي للغاية، وكنت أظن أنني سأقدم العديد من الحجج، لكن ضيق الوقت والسيد جاويد كان يغير الموضوع باستمرار، فاضطررت أيضا إلى التفاعل مع ذلك قليلا. في موضوع هل يوجد إله لدي حجة واحدة فقط.